يعتبر الليمون الحامض من أهم الحمضيات التي لا ينبغي أن تغيب عن أي منزل نظرا لأهميتها الصحية والغذائية. ومن أهم خصائصه أنه غني بفيتامين سي. يحتوي الليمون الحامض على أعلى مستوى من فيتامين سي، تقريبا 3 أضعاف البرتقال، وهو مضاد للسرطان. يتم حاليا حقن المصابين بهذا المرض فيتامين سي في عدد من المستشفيات في العالم حتى 5 غرام في اليوم. كيعطي نتائج جد باهرة. هو غني بحمض سيتريكس عكس أغلب الفواكه الحامضة التي تحتوي على حمض المالك. كيحتوي كذلك على ألياف غذائية دائبة كالبيكيتين، وهي جزيئة أو مركب يصنف ضمن السكريات، ولكنها تحتوي على حمض الكولونوليك، وهو لا يشكل أي خطر على الأشخاص الذين يعانون من مرض سكري، كما أنه جيد بالنسبة للناس اللي لديهم تأكسدات داخلية. لذلك فهذه المادة تمتص هذه السموم. كيحتوي على ألياف غذائية غير دائبة، كما أنه يذيب الدهن ويخلص الجسم منها، وكذلك يقوي الشعر ويغذي البشرة، يساهم في انكماش مسام الجلد الواسعة، ومضاد للتجاعيد، يستخدم لإزالة البقع على البشرة، ينشط الكليتين، يكافح الزكام خاصة إذا استعمل مع العسل. زيادة على هذه الفوائد المهمة، فإن الليمون الحامض يساعد على تنظيف البدن ويطرد كل المواد السامة العالقة به، يساعد على تمام عملية الهضم، مطهر، ويساهم في محاربة الأكسدة وخصوصا من الكبد، باعتباره العضو المكلف بتنقية الجسم من السموم والشوائب. يساعد على إفراز مادة الصفراء أو عصارة الكبد، وهي مادة مسؤولة على تفتيت الدهون وتسهيل عملية الهضم وطرد الفضلات من الجسم. لذلك فليمون الحامض يمكن أن يكون علاج مثاليا لعسر الهضم، لأنه غني بالألياف السهلة الذوبان. كذلك فهو يحد من تكون حصوات المرارة وينقص من حجمها. هو بطبيعة الحال ليس علاجا مباشرا للحصوات، ولكنه يدخل ضمن نظام متكامل يشمل التوقف عن الأكل المواد الحيوانية كاللحوم والألبان، والنتيجة لا تأتي بين عشية وضحاها، ولكن خلال أمد متوسط 1 إلى 2 طبعا مع المتابعة. ثم كذلك التوقف عن تناول السموم كالمواد الصناعية كالمصبرات البلاستيك الألمنيوم، والتوقف عن تناول كثرة اللحوم والدسم والابتعاد عن المقليات. والاستفادة من فوائد الحامض ينبغي أن يستهلك في جميع الوجبات حتى الفطور، ومن الأحسن أكله بشكل كلي بقشوره وبذوره بدلا شربه على شكل عصير. الزنجبيل من النباتات الجذرية التي تنتمي لفصيلة النباتات الزنجبيلية كالكركم والهيل، ويمتاز بطعمه اللاذع القوي. ويدخل الزنجبيل ضمن قائمة الأعشاب الطبية، ويتم عادة استخدام جذوره كتوابل، كما يمكن تناوله طازج أو شربه منقوع أو مغلي باستخدام مسحوقه أو زيته لأغراض علاجية. قد يتم استخدامه كعلاج تقليدي منذ آلاف السنين. يتكون الزنجبيل من عدة مواد تساعد على الوقاية من الأمراض، نذكر منها الفيتامين جي والبي، المغنيسيوم، الحديد، الكالسيوم، ألياف غذائية، البروتين، الكربوهيدرات، الزنك. الزنجبيل في الحقيقة فهو من الأعشاب الأكثر فائدة في تخفيف الآلام العضلات والمفاصل، كما أنه يزيد من حركة الجسم وتنشيطه، ويستعمل في كل من تحسين الدورة الدموية. كيساعد الزنجبيل على تحسين الدورة الدموية إذ أنه كيحتوي على المغنيسيوم والكروميون والزنك، كما يمنع الشعور بالحمى والتعلق الزائد. كذلك فهو يعالج الدوران والغثيان، كذلك كي يمتص الغذاء، إذ أن الزنجبيل يحفز امتصاص الأنزيمات والمعدة والبنكرياس، مما يساعد على امتصاص المواد الغذائية الأساسية اللازمة للجسم. كيعالج الاضطرابات المعدة. بالنسبة للزنجبيل فهو علاج فعال لاضطرابات المعدة، كيعالج الحموضة وكيخفف من تقلصاتها. كيحتوي على الأنزيم كيساعد في عملية الهضم،
هو علاج للأمراض الجهاز التنفسي مثل البرد والسعال والإنفلونزا، الربو والتهاب القصبات الهوائية وضيق التنفس، إذ يساعد على توسيع الرئتين، وهو طارد طبيعي للبلغم ومزيل للمخاط، مما يساعد على التنفس بشكل طبيعي. كذلك الزنجبيل فهو مفيد للشعر، إذ يقوم الزنجبيل بتنشيط الدورة الدموية، حيث يساعد في تسريع الوصول الدم إلى فروة الرأس. كما يمكن الزنجبيل أن يعالج مشكل تساقط الشعر والقضاء على القشرة، وذلك بأخذ ربع كوب من الزيت الزنجبيل، يضاف إليه ملعقة من الزنجبيل المطحون، ثم يوضع على فروة الرأس وعمل مساج لمدة 10 دقائق، ثم يغسل الشعر. الزنجبيل أيضا فهو يعمل على معالجة بعض المشاكل الجلد مثل الصدفية، حيث يحتوي على مواد مضادة للأكسدة. كما يعمل على تفتيح البشرة وتنقيتها من السموم والتخلص من الشوائب وآثار الحبوب التي تعطي منظرا غير لائق للبشرة. يمكن استخدام الزنجبيل للبشرة على شكل أقنعة أو خلطات إضافية إلى بعض المواد الطبيعية مثل العسل الليمون للحصول على نتيجة مرضية.